C'est facile de vivre avec des crédits dans les beaux quartiers. انا مانيش عايشه بالكريدي هنايا حبيبتي، نخلص le loyer تاعي comme tout le monde. Ici, j'ai pas besoin de crédit. La France ما راحتش فيها يا قلبي. على بالكم هذوك الشوارع اللي تشوفوا فيهم كاع واش العرب يصوروا، وين يدوروا العرب؟ دا من عندي نصور لك وين نعيش انا، تشوفي فرنسا واحدة اخرى كامل، تقولي او c'est pas pareil، c'est pas possible. كيفاش ماشي؟ واش تشوف هذوك الطبات كيعودوا يصوتي وهذيك الحالة وهذيك الخماج وهذوك الزبابل، وين عايشين؟ ارسلان كريم، قول je veux ton avis. انت عايش في فرنسا وانا نعرفك عايش في فرنسا. Paris, c'est vrai qu'il y a beaucoup de dégradation في فرنسا et tout, mais par exemple يقول لك الخماج ناناني تشو. Quand tu habites à Charenton-le-Pont, t'habites, je sais pas, أنايا تسكن جهة Saint-Maur-des-Fossés la Varenne، تسكن جهة Neuilly، تسكن جهة، il y a des quartiers qui sont magnifiques, hein, le 9e arrondissement. Je suis désolé, c'est pas comme ça, hein. واش يوريو لكم في التيك توك غير الناس اللي هذوك وين مجتمعين كاع دوك الجنسيات اللي ياكلوا الروز بيديهم وخامجين والخماج داير بهم، هما اللي خمجوا الحاله. Je suis désolé. تشوفي انا وين نسكن يا ماما، يا ماما تحسي روحك راكي في الاخر dans un livre، خاص غير les fées يطيروا في السما، كذبش عليك. Le plus chic département d'Île-de-France, c'est le 94. Le 92. Le 94, il y a des endroits, ma chérie, à couper le souffle. فهمتيني؟ Le 94, c'est pas que Vitry واش راكم دايرين في بالكم. روحي ل Charenton-le-Pont وكحلي بعينك حنونه. روحي لفانسان وكحلي عويناتك. روحي La Varenne كحلي عينك. روحي ل Saint-Maur، ها روحي Le Perreux تحسبي روحك راكي dans un livre romantique. فهمتيني؟ Faut s'arrêter aussi, faut s'arrêter. 94, c'est très coté, ma chérie, c'est très très beau. كاين هذيك la petite ville تاع Saint-Maurice تحسبي روحك راكي في الجنه. Cette ville, elle a été jumelée avec une ville allemande, حنونة. C'est les Marnes, ma chérie. Le 93, 93 فيه واحد البلايص مخك يحبس. صحة فطورك يا عمري أميرة. Le jugement du yin et du yang. هذوك اللي يسكنوا، انا سمحي لي ما مانيش نحقر فيهم ولا، انا كنت ساكنة في Montreuil، مع انه انا نتناك على Montreuil ليومنا هذا. اللي تسكن لك انايا في Saint-Denis ولا يسكنوا لك منا ومنا ومنا ومنا، ليس لكي اهينهم، بصح هذوك سمحي لي ما همش عايشين في فرنسا pour moi. تسكني في Épinay، Épinay يا نمي في Sarcelles وتقولي لي راني عايشه في باري، لا لا يا الحنونه، راكي عايشه مع الهنود، الهنود الحمر. سمحي لي ينعلبوها عيشه، نروح لبلادي خير. La mafia يا الزك يا je peux pas. غير اللي ما قدرش الله غالب عليه. هذيك كي يقول لك فرنسا ماهيش مليحة نقولوا tu as raison، نقولوا عندك الحق. بركة ما تشعلي في النيران عايسال. Il y en a, ils ont pas le choix, mais هما كي يهضروا يقولوا لك فرنسا خامجة، oui فرنسا تاعهم خامجة، vrai خامجة. أنا أتفق معاهم ونبكي معاهم. Je suis désolée. الناس اللي يقولك فرنسا مسخة، فرنسا تهبل ولا باس بها، فرنسا تقتل. Je pense que c'est le plus beau pays au monde. تبغيو الصراحة، le plus beau pays au monde. نقول لك واش تضربي، كتبي غير Évian، Évian، la ville d'Évian sur YouTube وكحلي عويناتك. ديري Annecy. كحلي عينيك ديري les Alpes، كحلي عينيك ديري le Mont Blanc، كحلي ديري كان، كحلي ديري نيس، كحلي ديري فيرساي، كحلي ديري la Normandie، كحلي ديري la Bourgogne، كحلي. يا ولدي فرنسا شابة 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 شابة، c'est le plus beau pays au monde. كذبوش على ربي. ديفالي هاوم، c'est le plus beau pays au monde, c'est la France. Après la France, واش قلت؟ Les impôts. Ils ont ouvert les frontières à n'importe qui. هذه ما هذا ما كان قعروها، ولا اللي يشد فلوكا يجي يحطها هنا ويدير لك هكا قدام المترو. ولينا نخافوا نخرجوا. عبالك بليك ما شديتش المترو من 2019، ما شديتش المترو. 2019 كانت اخر مرة نشد المترو. تصوري للدركه تطلقيني في المترو ما نعرفش منين نبداه، tellement تخافي. السنين طايرين والكاسكيطه نيكم كاع يخوفوا يا عطايا. ما كناش نشوف هاد المظاهر العجيبة الغريبة هنايا. انا ما انت جاي لبلاد الناس مخشوك خاف تعيش كيما هما هنا عند دين باباك. الله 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 الله، شبيبة المعوقين هادو ما نعرف منين جاونا. Les agressions، الا رفدتي تليفون راح، الا لبستي سنسله راحت، الا سوتك يديوها لك. كاش نهار وحده تخرج في ال journal تقول لك روحت بلا سوتها. النزوح الريفي، النزوح الافريقي. Ils s'adaptent pas, ils s'intègrent jamais. انا كرهت ربهم، انا وليت نخاف منهم، نخاف يخوفوني في الطريق. انا ولاو يسقسيوني tu es d'où، نقولهم انا من ايران يا نمي، وما نقولش من خمجونا كاع. الواحد ما يكذبش، غير اللي يحب يزيد فيها، وزعما هذاك اللي يحب يبين بليك عنده الوطنية هو يكره الوطن تاعو. انا كي يسقسوني نقول لهم انا من ايران، نشبه للايرانيات، واحد ما يكذبني. انا ايران، ايران. تقولي لهم انا ايران يا نمي يتقبلوك خير ما تقولي زوك يخنيكوها بزاف، c'est trop. Après نقولوا علاه ما يحبوناش القور. انا ما نحبهم، انا كرهت العرب، كيفاش غادي يحبكم البراني؟ Ça va pas ou quoi؟ تلقيه هكا معوج هاك وضارب الشحطان ونيك روحو les marques هذوك تاع باربيس. انا ما نقدرش، انا je suis fatiguée، انا ما نقدرش. انا ça fait peur، moi ça fait peur. كون نقول باكستان ما يامنونيش باينة، نقول ايران غير هي اللي يجوز. سمحي لي اختي، يا والله العلي العظيم راكم تضحكوا. بنات فرنسا نوكل عليكم الله سبحانه وتعالى، بنات باري قولوا كلمة الحق، انا نوكل عليكم ربي باش ما يقولوش ريبيكا ما تحبش ولاد بلادها ولا شتو الهضرة الزايدة هذيك تاع زكي. قولوا لهم est-ce que تخافوا تمشيو في واحد الشوارع ولا ما تخافوش؟ Est-ce que تخافوا تركبوا في المترو ولا ما تخافوش؟ هذوك les lignes الباينين. قولوا كلمة الحق، قولوا الحق، قولوا كلمة الحق. Est-ce que راكم كارهين من ربهم نتوما ولا لا؟ لا نيشان oui اقراوه. Moi j'ai peur. Non j'ai pas peur. اللي تقولك j'ai pas peur انت دايرة كيما هما. الواحد il peut pas avoir peur de son reflet ma chérie. انا نخاف. انا j'ai peur الساعه. J'habite à Annecy. انت راكي ساكنه في الجنه حبيبتي. يا بكري Barbès كانوا فيها les anciens, même les sans-papiers classe. تعرفي نروح ناكل كارانتيكا عند هذاك الشاوي تاع خنشله، تعرفوه البنات؟ ولا نهبط ناكل كارانتيكا التحتاني العاصمي هذاك القديم، او هو الاول كاع تما. كنت نظل في Barbès، عمرو الا سبني واحد، عمرو الا تبلاني واحد. يبيعوا الدخان تاعهم، mais يهضروا معاك، mais يكسروا لك راسك. اللي يبيع الكاشيات يبيع، اللي يبيع، كل واحد يخدم خبزته، الله غالب. كي كثروا يكثروا يقول لك هي المليحه نبيع البلاد. شتي ال dragage à l'algérienne، mais ما يتبلاوش. دركا اختي تخافي تلقاه هكا يترعد. بكري Barbès كانت تهبل. ياك البنات نروحوا عند السوريين، كانوا كاينين السوريين مورطاتي يبيعوا القفاطن، يبيعوا تشفاو تشفاو. يوم واش كنت نروح نشري من ثما، كنت نضل في Barbès، نضل في Barbès، نموت على Barbès. فيها المسمن، فيها الكسرة، فيها العجب. دوكا اختي نخاف. بكري الصباط كي نبغي نروح ل Foot Locker نروح غير تاع Barbès. ها دركا ah non, ça fait flipper, je suis désolée. Barbès كانت معمرة ب les sans-papiers، كانت تهبل تهبل، واحد l'ambiance فيها ما تكرهيش كاع منها. Les Libanais de la Goutte d'Or. واه دركا ايه خليا. أني نتكيف. ملي نشفالك نفس الهضرة، نروح يمشيني كيموك. هاي bloque. يا ولدي في بلاد الرسول. هاويلي وشنو زعما كيفاش بلاد الرسول؟ دزاير بلاد الرسول تاني؟ ما فهمتش. الرسول كان جزائري، كان من الحمري وهراني. تمني كي بينتيا. الرسول كان سكيكدي، استغفر الله يا ربي. ناس تناكت من مخ على بالكم، ما حكمتني شقيقه. Ça commence تمسخر هذي. كانوا يديروا الغزوات في مدينة جديدة. Non mais faut s'arrêter, les gens ils ont pété un câble. نقول لكم الصراحة. Vive مكة والمدينة. لا لا يا اختي تروحي لتما اختي خيت السخانة. ما نقدرش نعيش تما يا اختي، العزاج. كنت تعيشي في مكة ما تقدري ديري والو في حياتك، نقولها لك من الاخر. زعما توبي وتقعدي هاك وتستناي في الموت. كنت تقولي كفريه تعرفي بليك بيت ربي راه غير قدامك، وانا فمي ماهوش ليا. كل يوم يجيني هذاك تأنيب الضمير، هذاك تأنيب الضمير، تأنيب الضمير 7 خطرات في النهار ولا 8 خطرات حتى نموت نجيبها في روحي ناكل غصة. لا لا يا الحنونة، ما عنده ما داني. معنا تبارك الله لساني ماهوش ليا. انا كي نطيح ونقول انا امي اضعف الايمان. هلا ديامس، ميرسي. سخانة هلبة محمد، نموت عليك وناس ليبيا. باروجاريا اكي. انا ما نقدرش على نعيش في مكة، مكة نروح نديرو فيها الاخر، هذا مكان انا ما نقدرش نعيش تما. شوفي الدولة بزاف فيها الدين وكاع، انا ما نقدرش، ما نكذبش عليك، مانيش متدينة. انا مانيش كذابة، انا لست متدينة. زعما رمضان انا نصومو شوية صلاة شوية ربي شوية قرآن، يخلص صلاة رمضان نعرف نفسي كيفاش دايرة، فهمتيني؟ مانيش متدينة. ما نقدرش. ولازم تتحجبي ولازم impossible. ما نقدرش. توبة نصوحة إن شاء الله، إن شاء الله. Ce qui est entre toi et Dieu, c'est le plus important. شوكاتني واش راها تهضر، علاه نشوكيك انت دايرة تصويره شعرك طلقاتو دايرة هاك وتهضري لي على التوبة، ما هذا التناقض يا اختاه؟ غطي شعرك وروحي هضرينا على ربي، راكي كيما انا في زوج قحاب، قحبه تبع في قحبه، هذا ما كان. ما تتشوكي ما والو حبيبتي، قالتك تشوكيت. بدلي التصويره تاعك و désabonner من عندي ومن بعد هضري على الدين. كي راكي في ال live تاعي وتسمعي الهضرة تاعي يعني راها عجباتك، فهمتي ولا؟ ايوا. Alors franchement l'hypocrisie، ان الله لا يحب المنافقين على فكرة. ما تنسايش تقدري تلعبيها قدام 1500 واحد، بصح ربي يسكتي une salope. شوكتني. تشوكيتي شربي الدوليبران. انا عيشش تما اختي، اللي بغى يقول عليا واش يقول، روحوا عيشوا نتوما تما، دفنوا روحكم تما، واش مقودين نتوما؟ Ça va شوية la tête. نحبك بزاف même انا يا قلبي والله. علاه مات عليا ربي انا نروح لتما؟ Ça va pas. السخانه والعطش ومن بعد تجي كل موسم مكة، ما نقدرش انا الحياة هذيك، ما نكذبش. نخاف، نقدرش. انا نحب الشطيح والرديحه حبي، الله غالب مزمار الشيطان. انا واش راح نقول لك، انا نحب الضحك، نحب نلعب، نحب نخرج، نحب نشوف الدنيا، نحب نلبس، نحب الصيكان، نحب نلبس débardeur ونعري على كتفي، نحب مرة مرة نضرب un verre en terrasse. انا الله غالب je suis comme ça، c'est à prendre ou à laisser. هذه هي ريبيكا. انا ما نتخباش وراء الاعراف والتقاليد والدين الله غالب. je ساعتي مازال ما صوناتش تاع التوبة، ربي مازال ما عيطليش، بالك ما يحبنيش، va savoir، je sais pas. Pour le moment je suis très bien comme je suis. كل واحد يا اخي ما نضرب حد، ما نآذي حد، ما نتكلم في حد، ما جبت اعراض حد، ما حدي حد روحي. انا ما نروحش للناس نسبهم في التعليقات، فهمتي؟ المسلمة ايوه جانا ما يحكمش. علاش يحكم؟ انا بقرة كيما اختك، تحسبيني بقرة كيما يماك يحكم فيا، كلبه يدريسيني انا berger allemand كي يحكم. مسكينه هذه مازالها عايشه في القرون الوسطى، ما كاينش اللي يحكم فيا حبيبتي. علاش يحكم فيا؟ علاه مثلا علاش راجلي يحكم فيا؟ حلل وناقش. علاه راجل يحكم فيا؟ شكون هو؟ من هو؟ ربي خلقني حرة، علاش يجي راجل يحكم فيا؟ كاع الميزيريه اللي عشتها، كاع الجري اللي جريتو برجليا، كاع التعب اللي تعبتو باش يجي استاذ يجي يحكم فيا انا. كش يحكم فيا انا؟ يبغي يعيش معايا بالاحترام والموده، مرحبا بيه. اللي يقول لي ديري وديري نيكوموك next suivant. Mais ça va pas ou quoi hein? Vous vivez dans quelle sphère vous hein? Dans quelle époque vous êtes? راجلك ها هو راجلك، راجلي يحكم فيا. علاش عبده؟ انا ربي خلقني حره حنونه. عهد l'esclavage ولا يا قلبي؟ Ça va ou quoi يحكم فيا؟ سمعوا التالية. حرمه، ديري الحرمة لروحك يا حبي، ديري الحرمة. انا ما نحبش الحرمة، انا لا اريد الحرمة. كي داروا لك الحرمة واش دار لك راجلك؟ هاي قولي لي، هاي الحرمة تاعك واش جابت لك في حياتك؟ هاي طلقي لي، زرعي لي، سبطي لي. شحال عندك في ال compte الحرمة تاعك؟ شحال جابت لك؟ ال carrelage تاعك تاع القرانيط تبدل ولا مازال هو هو؟ الحرمة علاش راني نعطي انايا باش يدير لي هو الحرمة؟ يحكم فيا راجلي. اسمع اسمع، non mais lol يحكم فيا. شغل كل يوم راني في bordel، كل يوم شادة قرعة ويسكي ونشطح فوق الطوابل. علاه يحكم فيا؟ واش راني دايرة باش يحكم هو؟ يحكم غير في زبو، بزاف عليه، ما يحكمش فيا حتى واحد. انا قلقتني هادي تاع يحكم فيك راجلك. يحكم فيا lol. راجلي راه عايش معايا، عجباتو المعيشة، عجباتو ما عجباتوش نجيبو قبايلي، نجيبو قبايلي عنده العضلات. تخميش عليا يا روحي من الاخر. الدواغيه ونا تمورثيو يصعب بوشنش ثلاث. Ça va و ça va حبيبي، ماكش لي يحكم فيك الوقت اللي رانا فيه. طاق على من طاق حبيبتي، انت تحترميه وغادي تعيشي بهذيك الطريقة تاع تحترميه. ما ديريش الاشياء هكا، هو ما يديرش، بصح باش يقول لي ديري ولا ما ديريش. Tu parles comme ça, oui ma chérie. دوك يدخل دار ندير لك live ونقولو انت تحكم فيا. Ma chérie عشت يتيمة، بت في الزنقة، كليت الخرا، كليت المطرق، كليت الضرب، كليت بزاف حوايج. بلا ما نهضرو رانا في رمضان. كليت وبلعت، فهمتي؟ باش في الاخر كي كونت روحي وحاربت والناس تسب والناس تهدر، وانايا وليت درت دراهمي وحدي وندبت وقطعت روحي والسبان، و باش يجي راجل يقول لي ديري وما ديريش. ما دانيش من دار بابا يا روحي، فهمتيني؟ تلاقاني في الزنقة. اخر كلمة يحكم فيا. درتي تكساس، قسما برب الكعبة يا البنات إلا كاين حاجة في وجهي، العظمة تاعي ضعفت، ها وجهي باين، ها العظم ضعفت، ولا المغسمار تاعي ترسم. هذا ما كان. إلا درت حاجة في وجهي الله يجيب لي إن شاء الله cancer تاع العينين، ها غير العظمة تاعي كيشين تبارك. شوفي خدودي كيشين وجهي تطراسه. هذا ما راح لي اللغلوغ، هذاك راح لي. والله. حتى بال tatouage détatouée deux fois. ها درت deux fois deux séances تاع détatouage. والله elle l'entretient donc il se j'ai pas ah elle l'entretient donc il se la ferme. ماشي راهم صحاب راجل هنايا في ال live، سقسيهم est-ce qu'il m'entretient ولا je l'entretiens ma chérie، سقسيهم. ما يلقاش خير مني باش نعطيها لك من التالي. 44 سنة ونغسلك، ما يلقاش خير مني، يطير ينزل ما يلقاش. ما تعرفينيش، ما شتينيش كيفاش نلبس، كيفاش دايرة ريحتي، الدلع تاعي، واش نكسب. الراجل il s'en fout de ton âge ولا comment tu es. علاش يخلي وحده كيما انا سيده اعمال من دون اعمال باش يتزوج avec une pisseuse؟ انا نقدر نجيب له في حياته rien que l'image. راه واقف مع شكون؟ مع ريبيكا. انت واش راح يربح منك؟ السوا عندنا كاع السواوي، اني قريب نزيد نستنسخ سوا في ظهري. هذا ما كا بردي، اروح يشمي غير ال slip تاعي. انت وتعشقي فيا فدي حكايتك وروحي تعطي. قلتلك l'entretien مسكينه، انت اللي راكي تجيري لي في les comptes تاوعي. اروحي شمي غير كيلوت تاعي، انت وتعشقي فيا. Mentalité avant، والله غير c'est la préhistoire، والله غير c'est la préhistoire. رانا نهضروا مع الديناصورات حبيبتي. البيت ده بيت زواحف يا روحي. والله déjà كي راه معايا بريستيج زيادة في الروح تاعو. لا مانيش هايجه يا قلبي، اني نرد بالطريقة اللي راكم تهضروا وانا نرد عليكم، c'est tout. نتوما تسالوا وانا نجاوب فقط. Non, parce qu'il y a des filles, elles aiment se donner un genre en fait. فهمتيني؟ زعما هما شنو ولا شي والو nothing. كي ندخل live ما نقدرش نخرج. مولاتي حبيبتي. ونزيد لك حاجة، يبوس لي même رجليا باش هكا يكون في علمك، parce que رجليا شابين على وجهك، نأكد لك يا روحي. S'il te plaît, tu as fait quoi pour maigrir؟ يا قلبي والله غير مرضت ما درت والو.